لا سماء يخفق فيها جناحاك، تنظر ماء رماد على الشرفة، الوقت ليل وإن كنت في مستهل الظهيرة، والشجر الجهم صار صخورا لها هيئة الشجر، احترت كيف أسمي الهواء الذي ليس يسمى، أنت المقيم هنا. لا سماء ليخفق فيها جناحا، تسمع لا شيء، لا هفة من حمامة دغل ولا رفة من غصون، كأن بني آدم ابتلعوا قفة من حبوب وناموا إلى أبد الآبدين. وما كان ساحة قريتك ارتد نحو زمان قصي، حين لم تك ثمة من قرية. يا مقيما هنا لا سماء ليخفق فيها جناحاك، من أين هذا الشميم؟ رغيف من الخبز لما تزل فيه رائحة النار، بضع شباك من النهر تسحب، قنطرة من جذوع تآكل أسفلها، عرق من قميص أبيك، روائح جدك هندية، والدبس يقطر من مكتس التمر. من أوقد النار؟ من قال لي لا سماء ليخفق فيها جناحاك؟ من؟